محمدا وأتقانا محمدا رزقنا محمدا وأرزقنا محمدا أشفعنا محمد وأنورنا محمد وأطهرنا محمد وأخبرنا محمد نسيمنا محمد أسيرنا محمد يتيمنا محمد وسيمنا محمد رسمنا محمد واسم نظم شفع وتر قبرنا محمد اللهم صل على محمد على نظامة محمد على إمامة محمد على قراءة محمد على جدار محمد أنوار محمد أعمال محمد أطوار محمد أخبار محمد بحار محمد وبحر محمد وباسم اسم محمد يطني يوم محمد قلب جلب حلب محمد ميقات محمد ميلاد محمد ملاذ مجاز مفاز معاذ محمد انتقال محمد ارتعال محمد احتمال محمد اشتمال محمد ذات سات محمد كتف جات محمد عزب بیس محمد جبین مدین امین یتیم محمد اسیم محمد رسم نظم شفع وطر محمد نسل جلل غسل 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 محمد دیدار حشر محمد روضت قبر محمد اللهم صل على محمد حالین لمحمد جمالین لمحمد کمالین لمحمد حالین لمحمد نسیم محمد اسیم محمد رسیم محمد شفیع محمد اللهم صل على محمد آزرت محمد ونازرت وقاسمت وفاطمت محمد بطول محمد قبول اصول نزول محمد اللهم صل على محمد صل على إياب ذهاب خطاب كتاب نشاب محمد عمر بن الخطاب محمد اللهم صل على محمد والفلان محمد إذعان محمد شفتان محمد جلبان محمد لحظان محمد لسان محمد اللهم صل على شفيع تقي جلي علي محمد اللهم صل على محمد وعلى جمال محمد کمال محمد ارتقال محمد ارتحال محمد احتمال محمد اشتمال محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة